سلام الله عليكم خوتي خواتاتي العزاز، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هاني اموركم مزيانه؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وصحتكم تكون كلها على خير. كي دايرين خوتي العزاز داخل الوطن وخارج الوطن؟ كنشكركم جزيل الشكر على الاشتراكات وعلى اللايكات، شكرا جزيلا. راكم خوتي وخواتاتي وعزاز، راكم في القلب وربي اللي كيشهد على ما اقول. خوتي العزاز، اليوم جيت نهضر في واحد الموضوع. شنو نقول لكم خوتي العزاز؟ لا حول ولا قوة الا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. كاين شي نماذج الله يغفر لهم والله يهديهم، كيبقاو يشجعوا على العقوق، كيبقاو يسبوا الام وكيشكروا البنت. زمن ولينا في زمن غير الزمن، والله العظيم ولينا في زمن غير الزمن. شوفوا خوتي، راه سعدات اللي كيخاف من الله عز وجل، سعدات اللي ما تيقدرش يأذي خوه المسلم، سعدات اللي كيمشي في طريق الحق، سعدات اللي ما تيقدرش يأذي بزاف وبزاف وبزاف، وسعدات اللي تيقول كلمة حق. فالدنيا زائلة، الدنيا ما تستحق الجناح بعوضة، الدنيا خبيثة، الدنيا متلفة البشر، ما متلفاش كلشي. كاين الحمد لله، كاين الحمد لله اللي كيخافوا رب العالمين، وكاين اللي ما كيبغوش المشاكل، ما كيبغوش الصداع، وما كيساعدوش على العقوق. شي وحده كتبت لي في التعليق: لا يسرى ما قالت والو، ماشي شمها شنو دارت فيها، ماشي شمها شنو قالت فيها، ماشي شمها شنو فعلت فيها، وهادي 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 وهادي. انت عرفتي ديك الام مني خرجات وقالت بحال هكاك، انت عرفتي الضغوطات اللي عليها. انت ديري راسك في بلاصتها. انا ما نشجعش السعاد على داكشي اللي دارت، هي غلطت في هذه القضية. هي كان عليها تخرج تقولها غير قدام العائلة ديالها، قدام المحيط اللي داير بها، وما تقولهاش امام الملأ. ولكن الضغوطات هي اللي دفعتها، الضغوطات هي اللي دفعتها، سمعتي؟ فاش تخرجي تقولي راه من اجل الادسنس، راه كلشي تيقلب على الادسنس هذا. ولكن خوتي العزاز، شنو نقول لكم؟ لا حول ولا قوة الا بالله. ما عرفنا حنا منين نشدوا هاد العائلة هادي. هاد العائلة طولت في هاد السلسلة ديالها وفي هاد المشاكل ديالها، وبزاف وبزاف ما كيعياوش. حنا اللي كنتاقدوهم عيينا، وهما ما عياوش، هما مكبرين القضية بيناتهم، هما القضية مكبرينها بيناتهم. دابا البنات، علاش انا كنخرج وكنتقد البنات؟ علاش كنتقدهم؟ انا بغيت ليهم الخير، انا كنصحهم حبا في الله. واخا خرجت في واحد الفيديو وقالت ماشي سوقكم فيا، انا اللي بغيت نديرو، انا حره، انا اللي بغيت نديرو، ماشي سوقكم، ما تدخلوش في حياتي. حنا ما كندخلوش في حياتك اختي، ديري اللي عجبك، شغلك هذاك. حنا كنتاقدوك على حساب الام، حنا كنوجهوك لطريق الصح. اما حياتك اليومية وداكشي اللي كديري انت حره، هذيك حياتك. حنا ما كندخلوش في نقولك فين مشيتي ولا فين دخلتي ولا فين خرجتي ولا فين هادي. حنا كنصحوك من اجل الام ديالك، حيت انتي بهادشي اللي درتي مع امك كتفلسي بزاف ديال الشباب بزاف. حيت اللي شافك كديري هكا، هو راه كاين العقوق قبل ما تكون انت عاقه، موجودين موجودين موجودين. كاين كاع اللي كيشد امو يزرق لها عينيها. كاين، انا شفت واحد الفيديو والله العظيم اخوتي العزاز، واحد المراة خرجت مسكينه كتبكي، عرفتي ولدها شنو دار ليها؟ ولدها هذا شنو دار ليها؟ ولد كرشها، كتقول لك هذا ولد كرشي. شده في الدار، عطاها قتله ديال العصا، قال لها عطيني الفلوس، قالت ليه ما عنديش، عندي ولدي على 800. ما عرفت مسكينه مرا كبيرة خدامه ولا ما عرفت، قالت لي هادشي اللي عندي يا ولدي. قال لها هادشي اللي عندك لما كنجي لهنايا. ايوا شداو بدا عليها بالكلاكات، كيضرب على الوجه، كيعطيها الوجه، كيعطيها الوجه، زرق ليها العينين، زرق ليها الفم، شدها من شعرها. جاب باه تيقول ليه بعد من امك بعد هادي، ضرب باه حتى هو، و déjà كان قال لك سلخ باه. جرها هبطها الجنان، كان بغى يتكرفس عليها، كان بغى يغتصبها، وقال لها من نغتصبك غادي نحيك. بزاف، وكاين اللي كيضرب باه، كاين بزاف وبزاف وبزاف. ولكن هادوك ما كيخرجوش امام الملأ وتيبينوا العقوق، تيبينوهم بينهم وبين الوالدين ديالهم، وربي كيشوفهم كينزل عليهم النعله، كينزل عليهم الغضب. كتبقى حياتهم غادا هباء منثورا، ما كيطفروش لا في حياتهم لا والو. حتى الناس ما كيعاملوهمش مزيان. علاش؟ حيت هما مساخيط الامهات ديالهم والبوات ديالهم. هادي كاينه ما كايناش؟ نتوما خوتي العزيز راه كتشوفوا هادشي، كتدخلوا اليوتيوب، كتدخلوا الفيسبوك وكتشوفوا هادشي بزاف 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 بزاف. الظاهرة هذه ولات بزاف. علاش؟ حيت بنادم فيه قلة الدين، بنادم ما كيخافش الله. اما يسرى فاش خرجت كتسب امها دارت اكثر من هادو. علاش دارت اكثر منهم؟ حيت خرجت امام الملأ. فضيحة العقوق. كاين ولا ما كاينش خوتي العزاز؟ اما هذيك اللي كتشجع، ديك الاخت اللي كتشجع وكتقول هادي، راه بزاف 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 ديال التعاليق. يعني ملي بديت كنتقد هاد العائلة بزاف ديال التعاليق تيخرجوا كيبقاو يعايروا، حيد داك النقاب وهداك النقاب، النميمة ما النميمة. واش هي النصيحة نميمة؟ بيني وبينكم قول اخوتي العزاز، واش النصيحة وانت كتقولي كلمة طيبة هذيك نميمة؟ انا بغيت نعرف كيفاش الفهم ديالهم، الله يهديهم. انا غنبدا ندافع على الام، دائما غندافع على الام وندافع على الاب، غندافع عليهم. علاش؟ حيت انا ام، حيت انا كانت عندي امي الله يرحمها، ما كنتش عاقه ليها، الحمد لله ما كنتش عاقه ليها. علاش؟ الام ديالي غادي نبيها للسبيطار، للمستشفى، في الاسعاف غاديين، وكتبوس لي يدي هكا من هنا ومن هنا. علاش؟ حيت انا مرضية مع ميمتي الله يرحمها يا رب العالمين. ومني توفات مرت باكتئاب، حسيت بدمار، الدنيا ولات تجيني ظلمه، استغفر الله العظيم. دابا عام هذا يلا وليت شوية كن شي شوية شي شوية شي شوية صحتي ولات كترقع شي شوية، ولا كيطلع ليا ال tension بسبب هادشي. عاد وليت كنستغفر الله، يا ربي تسمح لي، يا ربي عطيني النسيان، يا ربي هادي، يا ربي ما ننساش غير الدعاء، نبقى ندعي معاها بالرحمات، الحمد لله ما كنساهاش بالدعوات. علاش؟ والله العظيم هي يسرى، انا كنقول لك دابا امك باقا في الحياة، انت باقا داسره. نهار اللي تخطاك الام ديالك، عرفتي الدنيا باش غتضربك، الدنيا غتعطيك طرشه من هنا وطرشه من هنا، وغتزدحك مع الارض، غتقول لك فيقي، غتقول لك فات الاوان، كان عليك تفيقي ملي كانت امك باقا في الحياة. اما مني مشات الام ديالك نشبعك طرش، والدنيا حتى هي غتشبعك طرش. وشوفي السريعة واش غدوم لك. انا قسمين بالله تكون عندي الام ديالي ويتزوج الاب ديالي عليها، ما نعيش معاه بكل صراحة، ما نعيش معاه. علاش؟ حيت الام هي اللي كتعذب عليك، الام هي اللي كتمحن عليك، الام هي الكل في الكل. علاش؟ ولكن العقول تختلف، كاين بنادم اللي قلبو حنين، كاين بنادم اللي قلبو قاسي، كاين بنادم اللي ما تيخافش الله، كاين بنادم اللي تيخاف الله. ها باش انا كنخرج وكنهضر غندافع على سعاد، حيت سعاد ام، غندافع عليها. نخليو العقوق يتنشر عندنا، يولي كلشي يتعلم العقوق، حشومه، عيب. حنا خصنا نوريو الاطفال شي حاجة زوينة، خصنا نبينوا لهم كيفاش انت او انتي، نعلموكم كيفاش تحترموا الام ديالكم والاب ديالكم، حيت هما اللي تعذبوا عليكم. من كنتو صغيورين كتجيكم السخانه وكتنوضوا الدروس وكتمرضوا، ولا يكون شي مرض مزمن، ولا يكون كتمرضوا غير مرة. شكون اللي كتلقاو؟ الله عز وجل والام والاب، اكثرية الام. كاين ولا ما كايناش؟ ها سعاد غلطات ولكن صافي، اللي غلب يعف، اللي غلب يعف. يسرى بعيشه السعادة في الحياة ديالها، واخا كتظاهر راه عايشه في السعادة، لا هي ولا اختها. علاش؟ ديما تنقول عندهم واحد الجناح مكسور من اجل الام ديالهم. واخا تضحكوا، واخا تخرجوا، واخا تفوجوا، واخا ديري اللي درتي، ولا تكون عندك الحرية كاع، حرية مطلقه، شنو غتستافدي؟ ما تستافدي والو. كتكون عندك واحد الام كتشكي عليها الهموم ديالك، ما كايناش هذيك، على ما كتشكي على السريعة غتشكي عليها، ما غاتشش لك بالك بحال الام ديالك. راه كل واحد تيقضي مصلحته في الاخر، هي كتقضي مصلحتها فيكم وانتم كذلك. نتوما متبعين الحرية حيت يعطيكم الحرية، حيت نتوما ماشي بناتها. واش هي مرضعاكم؟ سعاد هي اللي مرضعاكم، سعاد كتخاف عليكم. لو كنتو عايشين معاها ما تقدرش تخليكم ديروا التسيبه كاملة ولا لا. تقبلوا كلمة حق، ما تخليكمش ديروا الشوهه كاملة وهاد السيبه وهادي، حيت الام هي اللي كتحضن على ولادها، نتوما هربتوا منها. اش غدير؟ تشدكم من شعركم تجركم بزز؟ راه كبرتوا. الله يهديكم، الله يهديكم، الله يهديكم، الله يهديكم، الله يردكم الى الله ردا جميلا. وانتم اللي كتساعدوا العقوق، خافوا الله عز وجل، راه كاينه غير موت وحده، راه حتى هادشي غتحاسبوا عليه. ظروف البنت وقول لها سيري عند الام ديالك، شجعوا على كلمة حق، شجعوا على الخير، الخير هو اللي دايم. سلام اخوتي العزاز، تهلاو في راسكم.